المقدور ولا يميل إلى دار الغرور ويتوكل عليك في جميع الأمور ويستعين بك في نكبات الظهور ومن كل ضيق مخرجا ومن كل عسر يسرا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. نسألك اللهم علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين. نساءنا واحفظ نساءنا واستر عوراتنا واحفظ نساءنا وبناتنا يا رب العالمين. اللهم يسر أمرهم، اللهم أعنهم على الستر والحجاب، اللهم أعنهم على طاعتك وحفظ سنة نبيك يا رب العالمين.